محافظة ظفار هاي المنطقة اللي بتجمع سحر الطبيعة مع النكهات الفريدة يلي ما ممكن تشوفها بمكان تاني. بفترة خريف ظفار بتتحول الأرض لجنة خضراء، أمطار، شلالات، وطقس مميز بدرجة حرارة معتدلة، لكن الجمال ما بينقصه غير اللقمة الطيب. فبهذا الفيديو رح نغوص بعالم المأكولات الظفارية المميز يلي ورثوها عبر الأجيال. تعالوا معي لنكتشف كيف بيساهم هذا التنوع الغذائي والمناخي يلي جعل ظفار وجهة سياحية مميزة. بهذا الفيديو اعتمدت على كتاب توثيق المطبخ العماني يلي فيه 110 أكلات عمانية، ويلي أهدتني إياه وزارة التراث والسياحة بسلطنة عمان. وهذا الكتاب هو مصدر بحثي ومرجعي للأكلات العمانية من مختلف محافظات سلطنة عمان. هذا الشارع اللي موجودين فيه اسمه شارع مضابي أتين. هذه المطاعم تعمل المضابي على أنواعه، وكمان عندهم أكلات تانية. اخترنا محل مضابي بن عامر اللي هو كمان هون مشهور بشارع مضابي أتين، وتواصلنا مع صاحب المحل وصراحة كتير رحب فينا، فرح نفوت نجرب المضابي ويحكي لنا عن طريقة تحضير المضابي بأنواعه. المضبي هو أحد طرق الشوي اشتهرت فيه محافظة ظفار، وبالأخص بفترة خريف ظفار، وهو عبارة عن موقد كبير بتفرد عليه الحصى وبياخد حرارة من الفحم أو الغاز المشتعل تحت. هاي الطريقة بالشوي عمرها أكثر من 100 سنة. هو المضمي اللي على الحصى اللي على الحجار. والمضبي له كتير أنواع، وأشهرها الدجاج واللحم والمشاكيك. في المضبي اللحم اللي هو الطلي، جوز الصغار اللباني، وفي المشاكيك اللحم اللحاشي، اللحم القعود، هذا التيس جوز الطلي. وأكتر نوع بفضله باللحم هو لحم التيست صغير، لازم يسويه كذا بعدين نحطه على المضبي. المضبي طبعا على حسب، تريد تاكله مع الرز، تريد تاكله مع الخبز، تريد تاكله بروحه مع العسل، اللي انت على حسب ذوقك انت. يعني انا عن نفسي انا احب اكله مع العسل. هذا الواقيو بن عامره، شوف الشحمه كيف، شحمه ولحمه. انتوا هون عندكم في صلالة مشهور لحم الجمل. ايه. القصابية واحدة من الأكلات الظفارية، عبارة عن لحم وأحشاء الجمل مع بصل وثوم وبندورة وملح وفلفل. طبعا يا جماعة ما بحكي لكم عن جد عن كرم أهل السلطنة، وكرم تحديدا الأستاذ أحمد بن عامر واللي هو صاحب هذا المطعم. أول شيء الاستقبال كان بجنن، والمكان اللي احنا قاعدين فيه هدول غرف VIP، ما قبل إنه ناكل برا اخترنا هيدي الغرفة اللي هي غرفة VIP لحتى نجرب المضبي. المطعم صار له من تقريبا 34 سنة، يعني من سنة 90 الوالد بدأ بهذا المشروع. أول بدأ في مضبي يعني، وبعدين بلحم الإبل. أول كان ننتقل من مكان إلى مكان، فالحين ثبتنا في المضابي اللي في تين، والمطعم الحمد لله صار له تقريبا 34 سنة. هذا هو اللحم المضبي، لحم التيس. شوفوا هي اللي مع الشحم رائعة رائعة. طبعا تتاكل مع رز مع عسل. شوفوا هاي المشاكيك اللي هي كمان لحم الجمل او لحم قعود، اهل صلالة بيقولوا عن لحم الجمل لحم قعود. فهلا رح نجرب كمان المشاكيك. طيب هاي هي المشاوي تمام. حنجرب هلا الستيك اللي هي كمان لحم الجمل، وشكلها مشهي. بلشت هلأ رحلتنا بالبحث عن الفطر في محافظة ظفار. نحن كتير قريبين من ولاية طاقة، طبعا حتكون مع شخص خبير بالفطر وبيعرف شو هو الفطر، وبيعرف وين كمان الأماكن اللي متواجد فيها هذا الفطر.
التربة، يعني ما أي تربة، هذه التربة اللي هي التربة الحمراء مرتفعة عن الأرض. وليش ارتفعت عن الأرض؟ نتيجة النمل اللي فيها. أنت لو تلاحظ هنا تجمع الحشرات والنمل في هذه المنطقة، والفطر نتيجة إيش؟ نتيجة بذور، أن هذه الحشرات تأخذ البذور إلى أرض هذه التربة، وبعدين يجي عليها المطر، تطلع هذه البذور الحبيبات اللي هم مال الحجر تطلع. مو أي تربة بيطلع فيها هذا الفطر، حصرا بتربة معينة، تربة بتكون مرتفعة شوي عن مستوى الأرض، بتكون هيك مثل التلة الصغيرة بيطلع فيها هذا الفطر، نتيجة بيكون بقلبها حشرات بتجيب البذور لهيدي التربة، ومن خلالها بيتشكل هذا الفطر. بيكون جذع شجرة قديم وبتشكل فوقها الفطر، وهيك بيكون يعني ظاهر أساسا على التربة. هاي طريقة إزالة الفطر، طبعا بيكون كتير حذر لأنه أصلا الفطر بيكون كتير هش، يعني استخدم هيدي العصاية لحتى تصير التربة يعني طرية حتى يقدر يطلع الفطر. ترجع بتحط التراب منشان ترجع تطلع. طبعا هذا الفطر بيتشكل بموسم خريف ظفار بهدول الأشهر، وفي عالم صارت تاخذها كهواية. أول شيء إن الواحد بيعمل الرياضة، بتمشى بين الطبيعة اللي بتجنن لحتى يدور على هذا الفطر. شوفوا هذا الفطر هو فطر سام، الفطر السام اللي بيجي بلون مايل على الصفار أكتر. وهدول التكوينات الترابية اللي ممكن السنة الجاية يكون فيها الفطر الصالح للأكل. من بعيد صح؟ هيك وهيك من هون. يلا أوكي. كلمي دي. هيك سمعت صوت تك. شوفوا كيف طلعت، شوف. هلأ بلشنا بعملية التنظيف، هاي المرة الثانية بالغسيل. هذه الغسلة اللي قبل ما نحط على الحليب المفور. في حالة وجود فطر في شك حاولي تعزليه على الجانب وتطلعيه، يعني الفطر غالبيته يكون ساب، إذا تعفن أو إذا أي حاجة نخاف منه. طبعا الحليب وتمت إضافة لي قليل من الملح، زين تمام، وبنحط لها الفطر في الحليب ونخليه يغلي مع الحليب. هذا الحليب تفور غلى واحدة ونضيف له شوية ملح، بعد ما غلي ضفت له الفطر. بينغلى الحليب مع الفطر لمدة معينة وبيصير شوربة بعد ما ياخد طعم الفطر. ضفنا السمن البلدي، وفي عادة عند أهل ظفار وبدول الخليج بشكل عام، كل ما زاد السمن البلدي بالأكل كل ما عبر عن محبة الشخص للضيف، وهذا الشيء بدل على الكرم. بينترك الفطر لمدة معينة مع السمن حتى يحمر. مع السمن الله كتير طيبة، خصوصي مع السمن عطيتها هيك طعمة مميزة، يعني مو مثل طعمة الفطر العادي، لا في شي طعمة مميزة كتير فيها. ولاية مرباط أحد المدن التاريخية بمحافظة ظفار، سميت بهذا الاسم نسبة إلى مربط الخيول اللي كانت مشهورة فيه بالقرن التاسع ميلادي، وكانت تصدر الخيول للدول العربية. ومو بس هيك، البيوت الموجودة على الشاطئ إلها طابع معماري عربي إسلامي قديم. إحنا
احنا موجودين بمطعم اسمه مطعم مينا مرباط اللي موجود بولاية مرباط. جينا هون لحتى نجرب كمان الأكلات الظفارية. هي العصيدة بيقدموها على الفطور. الوجبات الشعبية في محافظ الظفار وقد تكون أيضا في المناطق الشرقية من السلطنة، وعادة تستخدم العصيدة للأفراح وأيضا تكون كوجبة إفطار. طبعا هي مكوناتها تختلف، أحيانا تعمل من الدقيق الأبيض وأحيانا من الدقيق الأسمر، والدبس والسمن. رح أجرب أكلها بالطريقة التقليدية. لازم أحط إصبعتي هيك، بعدين هيك لقمة كبيرة صارت، بعدين شيل هيك، بعدين هيك، وبغمسها بهاد اللي هو السمن. نقول بسم الله وندوق. وطبعا جنبها الشاي. طبعا اللي أمامنا الحين هو خبز التنور أو التنور المحلي أو الفرن، خبز تقليدي، والتنور هذا يصنع من الطين الجبلي. تعتبر وجبة محلية صباحية، وقد تكون وجبة عشاء أو وجبة غداء أيضا قديما. شوفوا شكل الخبز، شوفوا هنقسمها هيك، ناخذ الدبس هذا هو خبز التاوة. هذا خبز محلي بمحافظة ظفار. كمان هذا على الفطور بياكلوه، يعني بشكل عام هو الخبز، وبيتحضر كمان على الصاجة. هلا رح نجربه. سخن مشهي. بنحط زيت على الصاجة كرمال هيك عاطيه شيء مقرمش، يعني طالع مقرمش الخبز. طيب طبعا هذا الخبز كمان بيتاكل عند الصبح مع العسل الجبلي او القطمين، او بياكلوه مع السمن البلدي. وبعد ما جربنا الخبز الطحين صار لازم نعرف كيف الطريقة اللي بينعمل فيها هذا الخبز. رمي الصفايح لكبح النار، عمل توازن في حرارة الفرن. الحين الأخت أم سعد بتحط الخبز بالطريقة التقليدية المعتادة، دائما التبليل بالماء على أساس الخبز ياخذ عملية الالتصاق بالفرن. هذه مرحلة الإعداد. طبعا العجن بالسمن والتخمير طبعا حاجة بسيطة، وتركه لمدة ساعة أو ساعتين حتى تكون العجينة مهيئة للطبخ. هذه طريقة رص الخبز، تبدأ من بداية التنور إلى نهايته. خبز المحبب لدى المواطنين والزائرين هو خبز أم سعد. تفضل هذه. بسم الله. تمام هيك؟ ايوه بس. ضبط أول وحدة. لا منيحة، كتجربة ممتازة. ايوه. وقبل ما نرجع لمطعم مينا مرباط كان لازم نمرق على هذا الكشك. شوفوا هذا المحل اللي وراي اسمه مشكاك القعدي. هذا محل موجود كمان بمينا مرباط، بيقدم وجبة واحدة اللي هي المشاكيك، وبيفتح بوقت معين بالنهار. بيكون مجهز كمية معينة، وخلال ساعة أو ساعتين بتكون ما شاء الله خالصة كل الكمية. شوفوا الزحمة اللي وراي، دوك كلياتهم واقفين لحتى يشتروا المشاكيك. شوفوا حصلنا وجبة مشاكيك. هلا رح نحط الصوص فوق اللحمة، نحطها هيك، وشو بدنا ندوق. هذا اللحم لحم بقر محلي طبعا من صلالة. طعمة الصوص جدا مميزة، حامض وحد بنفس الوقت. عن جد هذا الشيء المميز فيه لهذا المحل. بدنا هلا على المطبخ الخاص بمطعم مينا مرباط. سمك القرش أو ما يلقب بالعوال عندنا نحن، وتختلف مسمياته من كل محافظة في سلطنة عمان. يأتي مثل في الكبسة والمرق، وأيضا يعمل منه الربيس. نحن الحين حنعمل هنا وجبة ربيس. بعد مرحلة النضوج تأتي المرحلة الثانية، إخراج الجلد وإخراج العمود الفقري، تعصرها من الماء ويتم عملية العصر بحيث إنه يبقى معاك فقط اللحم وتحسه جاف وتحسه خالي من الماء. هذا يسمى الربيس عندنا هنا في ظفار. وبعد عملية التنشيف بتتم عملية الطبخ. أول شي بيضيفوا السمن البلدي، وبعدها بيضيفوا الثوم المقطع، وبعدها بينضاف الربيس، وبيضيفوا له الكركم والملح. شوفوا
هذا الطبق اللي قدامي هو طبق محار مشكل. هذا المحار بيطلع بمحافظة ظفار بشكل عام، وبالأخص بولاية مرباط وسدح. هدول منطقتين اللي بيطلع فيهم هذا المحار. طبعا هذا الصحن فيه تشكيلة واسعة من المحار اللي هن زوكا والعشفور والدبون والفذك والشنح والعطراية والحبار. هدول أنواع اللي موجودين بهذا الصحن. شوفوا هذا الصحن فيه حلق الحبار. هلأ رح ندوق. طعمته غريبة. وبعد ما شفنا أنواع الأكل البحري اللي موجود بولاية مرباط صار لازم نجربه. هلا أول شيء هيدي ميكس المحار. طبعا منضاف له البصل والفلفلة. طيب هذا هو الربيس اللي شفناه طريقة تحضيره جوا بالمطبخ، هيك بيتقدم وبيتاكل بالمعلقة كمان. فهلا رح نجرب الرز مع الربيس، هيك خلطناه مع بعض. رهيب الطعم. هي سمكة الصافي، رح ناكلها هلا هيك بهي الطريقة. شوفوا كيف مقرمشة وطيبة. شوفوا هذا نوع السمك الطبقري. طبعا هي التتبيلة كمان متبل بتتبيلة خاصة بمطعم مينا مرباط، فكمان هلا رح نجربه. اوه شوفوا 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 تتبيلة تبع السمك رهيبة. في شربة معروفة بظفار اللي هي اسمها حليب مع ذبش. هلا رح نشوف كيف طريقة تحضيرها. هي طريقة تحضيرها جدا مميزة. هذه الطريقة التقليدية، طريقة الأجداد قديما اللي هي مع ذبش. سبب الطريقة هذه القديمة لأن ما كانش الألوان الحديدية، الغدر الحديدي، فكان الجلد والصعف. فنحط الحصى في النار لمدة ساعتين ساعة ونص، من ضمن نحطها في الحليب يعطيك نكهة كذا، نكهة الحليب. حليب البقر هذا وحليب الغنم، ونفس الشيء في منهم يسوي حليب اللبن. وبعدين الحصى تاخذها من مجرى السير، مش أي حصى، وتغسلها وتحطها في النار. من ثم نخليه لمدة تقريبا 10 دقائق لربع ساعة. وكل ما تخليه يتأخر الحصى في الحليب كل ما أعطت النكهة. كل ما تأخرها كل ما أعطت النكهة. وقفنا هون عند شاطئ طاقة، على طريق شاطئ طاقة. شفت هذا الكشك اللي عنده الحلو ظفاري. طبعا عنده 3 أنواع. صبيرة بتشتغل هون اسمها رضية، صار لها 9 سنين بتعمل الحلو الظفاري. حنجرب أول شيء هذا الخبز اللي هو اسمه خبز الحوح، اللي هو خبز ظفاري. هلا أنا رح جربه هيك بهيدي الطريقة بدون أي إضافات، مثل البانكيك هو أو مثل الكريب فيكم تقولوا نفس الشيء. فهلا رح نجربه وطعمته حلو. يلا نشوف. مثل الكريب. طيب بحس اذا بينضاف له عسل او دبس بيطلع كثير تمام، بيطلع كثير طيب. وهذا النوع الثاني من انواع كمان الخبز او الحلو، لانه كمان هو فيه سكر، اللي اسمه خبز مقصقص. بيقولوه هيك باللهجه الظفاريه خبز مقصقص، لانه هو بينقص بهيدي الطريقه. وفي كمان حجم ثاني للخبز المقصقص اللي بيكون اصغر من هيك، وفي مناطق بيعملوه فيها اكبر. فهلا رح نجرب هذا الخبز اللي هو الخبز المقصقص. هذا اذا نحط عليه شوكولا رهيب. وهلا بنجي لاخر طبق اللي هو حلو. هذا مانو خبز، هذا اسمه قشاط. طبعا بيتحضر بطريقه معينه. شوفوا شكلها كيف بتجي، شكلها هشه. فخلونا ندوق كمان. طعمة جوز هند مع طعمة سكر، والسكر مثل طعمة الكراميل، كتير طيبة بدون مبالغة. عن جد كل شي جربته طيب. يا جماعة هذا الكشك موجود بطاقة، على شاطئ طاقة فورا جنب مهرجان طاقة، يعني مقابيلي بالضبط مهرجان طاقة. فأي حدا جاي لطاقة لازم يجرب الحلو من عند رضية. تسلم ايدك.
نشوف كيف بينخبز خبز القالب. الخبز بشكل عام هون بظفار اللي بيعملوه هن النساء. هلا جينا لعند مرة بتعمل خبز القالب. طحين ومي، اول نحط الطحين وبعدين نجيب السكر، نحط السكر، نحط هذه حبة البركة، وبعدين ملح، وبعدين عندنا زيت، نحن نقول سمن. التشكيلة هذه يقولوا له القالب. ايوه. بعدين بحطوه على هذا القالب ليعملوا ايوه هذا الشكل اللي بيسوي لنا التشكيلة. تعمل هيدي الطريقة رح تخفف من وهج النار لحتى الخبز ما يحترق. ايوه. هذا اللي عم تضيفه رماد. ايوه رماد. اوكي هلا بلشت بمرحلة نفس طريقة خبز الطحين، بس هون ما بتخليه كتير وقت بقلب التنور. شوفوا الطريقة اللي بتشيل فيها الخبز. أول شي بتشيلها هيك، بعدين بتاخد الملقط وبتسحبه بهيدي الطريقة. بتشيل الخبز من التنور. شوفوا كيف شكل خبز القالب. هلا رح نجربه. اوه كتير هش. هيك مثل البسكوت بتحسوه. خبز القالب بيتاكل مع الشاي او مع الحليب، وحتى كمان بياكلوه مع الحلوى العمانية. مميز جدا وحبة البركة بقلبه عطيته هيك كمان طعمة جدا مميزة. وهذا هو خبز القالب. رح نختم هذا الفيديو بأكلة شعبية ومحببة كتير لأهل سلطنة عمان، واللي هي حلوى عمان. جينا حتى نشوف الطريقة اللي بتنعمل فيها هي الحلوى. ولهيدي الحلوى 3 أنواع. النوع الأول لونه أبيض بيكون مصنوعة من اللبان، والنوع الثاني الحمراء اللي بيزيدوا لها الزعفران، أما النوع الثالث فبيزيدوا لها السكر الأحمر ليكون لونه قريب للبني. طبعا الحلوى العمانية مكوناتها كثيرة. الحلوى في البداية من المكونات الأساسية السكر الأحمر، النشا في البداية تنطبخ مع الماء لمدة تقريبا 3 ساعات ونص، وبعدين عاد نضيف لها الأشياء الثانية مثل الزعفران، الهيل، ماء ورد، المكسرات، وعاد الخلطة الأساسية للحبس الحلوى العمانية. طبعا الحلوى تنطبخ لمدة تقريبا 3 ساعات. نحن نستخدم الطريقة اليدوية عشان نراوي الزباين كيف نطبخ الحلوى القديمة.